تابة وما عندكش جو باش تطيب العشاء، جيتك بفكرة سهلة ماهلة يحبوها صغار وكبار. برجر باللحم المفروم يحضر خفلف من غير حتى تعب والبنة تدوخ. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم، وما تنسوش تحطوا لي القلب. في مقلة نحط شوية زيت، كمية متاع اللحم مفروم والا تعوضوها بالدجاج، تخليه يتقلى بالباهي، وبعد تزيدوا البصل شوية، كعبتين طماطم مرحيين، وتفوح ملح، فلفل اكحل، فلفل احمر مهروش، وتبل وكروية، وتخليه يطيب لين يشيح الماء متاعو. والخبز لازم يكون حاضر، يتباع في كل بلايص، تجبدو تقسموه على اثنين، وباش نحمروها في المقله اللي طيبنا فيها اللحم، نحمروه من جهة واحدة ومن بعد نحطوه في البلاتو، نحطو عليه جبن اللحم اللي طيبناه، تشخشخوه بالكدا بجبن، وزيد تحط عليه طبقه اخرى متاع جبن، تشخشخو الحسيلو بالباهي بجبن، وترجع عليه النص الثاني متاع الخبز يكون محمر. ندهنوه بخليط الزبدة والثوم والمعدنوس وشوية فلفل أكحل، وندخلوه لل four على 180 درجة لين يذوب الجبن. وصحة وبشفاء.